sir baan kuu sheegayaa haddii aad tahay qof xaaje leh arrinkan aan kuu sheegi doono haddii aad samaysid xaajadaadu ilaahay kugu siinayaa arsaaqdu ilaahay kugu waasicinayaa murugada iyo ciriiriga iyo walwalku ilaahay kaaga ilaalinaya subxaanahu watacaala bilis muuqaalkan ha isku koobin walaalo badan gaarsii si ay ugu faa'iidaystaan oo ha bakhaylin ilaahay ha ku barakeeyo sirtaa waxaa weeye qaabkan ugu salli nabiga sala allahu calayhi wasalam allaahumma salli calaa muxammadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قابكاس نبي وصلي بقول جير إيو هداد كبادين كرتيد أو كن أدقارزين كرتيد با أو يران بقول جير قابكا نبي وصلي صلى الله عليه وسلم كدب واحد هذا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين مركا كدبن واحد هذا اللهم اغفر لي اللهم ارحمني اللهم ارزقني إلهي أرزاق دكو واسع وإلهي وكودن بداف وإلهي وكون حديثنا البابدن حديثتيس أيو كفريا أرنكا سماء هنا اسكو كوبين أولا لبدن إيجا جارسي سيدوك لو حنكا عسانيا فيسبوكا ولا العلد با كجرتو قف كاستو مغال كان سوغار وحنسين حديث لو عسانيا إنو مغال كان لايك تأتابتو شير غريو بيجك هدوسن فلو كو أهين فلو صورده دنبقاد الله تعاف